مرحبا بكم أعزائي تلاميذ وتلميذات الثانية بكالوريا. إذا لازلنا في سلسلة تقديمنا للدروس عن بعد. اليوم سوف نتوقف عند درس طبيعة السلطة السياسية للدولة، وهو درس يدخل ضمن إطار مفهوم الدولة في موسوعات السياسة، وبالضبط القضية الثانية والمحور الثاني من مفهوم الدولة. إذا قبل أن نتطرق للتصورات التي قاربت إشكال هذا الموضوع، لابد أولا وأن نؤطر تأطيرا إشكاليا مناسبا هذا الموضوع. تختلف أنماط السلطة السياسية باختلاف الدول وأنظمتها السياسية، ومن البين أن السلطة في هذا السياق تعني تلك القدرة التي يتوفر عليها أفراد أو جماعة من خلال امتلاك مجموعة من الأجهزة والأدوات. أقصد هنا بالأجهزة والأدوات أي المؤسسات التي تسهر على تنظيم الشأن العام للمواطنين داخل إطار الدولة، باعتبار هذه الأخيرة مجموعة أجهزة ومؤسسات. هذه المؤسسات من خلالها تعمل الدولة على تنظيم الشأن العام لمواطنيها في مختلف مجالات الحياة، إذ من خلالها تمرر سلطتها وتمارس تأثيرها على الآخرين وتوجه تصرفاتهم وتتحكم في واقعهم ومصيرهم. وقد تكون السلطة مبنية على القوة والعنف أو على العادة والعرف، والسلطة السياسية هي الهيئة التي تباشر السيادة والحكم، أي أنها سلطة الدولة والتي تمارس من خلال مختلف المؤسسات كالوزارات، الولايات، البلديات، المحاكم، مراكز الشرطة، الجيش وحرس الحدود إلى غير ذلك. قد دعا المفكر الفرنسي مونتسكيو صاحب كتاب روح القوانين إبان فلسفة عصر الأنوار إلى ضرورة إقامة نوع من التوازن في ممارسة السلطة السياسية، وذلك يقتضي ضرورة الفصل بين 3 أنواع من السلط، وهي السلطة التشريعية والتي تعمل على تشريع وسن القوانين كالبرلمان مثلا، والسلطة التنفيذية التي تعمل على تنفيذ والسهر على تطبيق القوانين كالحكومة، والسلطة القضائية والمتمثلة في المحاكم بمختلف أنواعها والتي تعمل على فك النزاعات والخلافات بين الأفراد أو الجماعات باسم القانون أو تحت إطار القانون. ولا بد من ضرورة الفصل بين هذه السلط الثلاث، وإلا فسوف يضيع كل شيء، وسوف نحل تحت ظل نظام استبدادي أو توليتاري شمولي. ويمكن أن نقيس مدى اقتراب كل مجتمع من النظام الديمقراطي الحق بمدى الفصل الذي يقيمه بين هذه السلط الثلاث، غير أن الواقع يكشف أن ممارسة السلطة السياسية قد لا ينفصل عن ممارسة العنف والإكراه والمكر والخداع تحت ذريعة أو غطاء حماية وتدبير الشأن العام. من هذا يتعين التساؤل حول طبيعة السلطة السياسية للدولة والأسس والمرتكزات التي تقوم عليها. فما طبيعة السلطة السياسية للدولة إذن؟ هل هي عمودية ومنحصرة في أجهزة الدولة، أم أنها أفقية ومنتشرة ومتشظية في كل مكان وملازمة أو محايدة للبناء الاجتماعي؟ هل هي سلطة ديمقراطية أم أنها سلطة استبدادية؟ لمقاربة هذه الإشكالات يمكن استحضار بعض التصورات الفلسفية. فهناك من يعتبر الدولة أو سلطة الدولة متعالية عن البناء الاجتماعي ومنحصرة في أجهزة، كما هو الحال لدى التصور الماركسي والماركسي البنيوي عند ألدوسير نموذجا. وهناك في المقابل من يعتبر أن السلطة السياسية للدولة هي سلطة متشظية ومنتشرة ومشتتة في كل مكان من البناء الاجتماعي. إذن نعرض التصور الأول الذي يعتبر أن السلطة السياسية للدولة سلطة عمودية ومتعالية عن البناء الاجتماعي. فهنا نستحضر تصور الأطروحة الماركسية والماركسية البنيوية. فالدولة حسب التصور الماركسي هي تعبير عن الهيمنة الطبقية وأداة للسيطرة والقمع والاستغلال، حيث أن من خلالها يتم استغلال الطبقة البرجوازية للطبقة البروليتارية الكادحة. يعني من خلالها تستغل الطبقة البرجوازية المالكة لوسائل الإنتاج للطبقة البروليتارية الكادحة وتهيمن عليها باسم هذا التنظيم أو باسم الدولة في النظام الرأسمالي. ويضيف تصور الماركسي البنيوي ويلتسر أن الدولة تقوم على نوعين من الأجهزة: أجهزة قمعية وهي تمارس عنفا ماديا مباشرا وملحوظا
كما هو الحال مثلا عند الحكومة والشرطة والجيش والمعتقلات إلى ما إلى ذلك، فهي تمارس عنف مادي مباشر وملحوظ. وهناك أجهزة ثانية هي أجهزة إيديولوجية. إذن هناك نوعين من الأجهزة تنحصر فيهما السلطة السياسية للدولة، وهما أجهزة قمعية وأجهزة إيديولوجية. أجهزة تمارس عنفا رمزيا خفيا مرنا، وهو أخطر حسب الويلدسير، أخطر من عنف الأجهزة القمعية. لماذا؟ لأنه يمارس بشكل مستمر، ويمارس بتواطؤ من الناس أو بتواطؤ من المواطنين بشكل واعي أو بشكل غير واعي، يعني بتواطؤ منهم وبقبول منهم وبشرعنة منهم. وهذا ما يجعل هذا العنف الذي يمارس من طرف هذه الأجهزة الإيديولوجية أخطر وأشد تأثيرا وأشد فتكا، ونتائجه أخطر من نتائج العنف المادي الذي تمارسه الأجهزة القمعية. وفي مقابل هذا التصور الماركسي والماركسي البنيوي نجد تصورا لدى الفيلسوف المعاصر ميشيل فوكو، إذ يعتبر أن السلطة السياسية ليست منحصرة في أجهزة الدولة، وإنما هي أفقية ومتشظية ومنتشرة وملازمة أو محايدة للبناء الاجتماعي، أي ملتصقة مع البناء الاجتماعي، ولا يمكن بأي حال من الأحوال أن نفصلها عنه. فهي موجودة في كل مكان ومنتشرة في كل مكان من البناء الاجتماعي وفي كامل مؤسسات المجتمع. وهي تعبر عن نفسها كمجموع استراتيجيات وعلاقات قوى أو كسب قوة منتشرة في كل مكان، ولها 3 خصائص أساسية، وهي العمومية، أي أنها تمارس من لدن الجميع ومن طرف الجميع، وكما يقال فإن لم تمارس السياسة فإنها سوف تمارس عليك. والسلطة السياسية هنا كل الناس يسعون إليها، في الأسرة، في المسجد، في الشارع، في السوق، إلى ما إلى ذلك. فإن أينما حللت وجهك فستجد رغبة في القوة والسيطرة وهكذا. وبالتالي هذه هي الخاصية الأولى التي قال عنها ميشيل فوكو عن خصائص السلطة السياسية. إذا السلطة العمومية من هذه الخصائص العمومية. الخاصية الثانية القهرية، أي أنها تتسم بنوع من الندية والصراع وإرادة القوة والغلبة وإثبات الهيمنة. والخاصية الثالثة والأخيرة هي القصدية، أي أن هذه الاستراتيجيات لا بد لها من قصد وغاية وهدف معين، قد يكون مصرحا به أو قد يكون مضمرا أو خفيا، وفي الغالب يكون خفيا ومضمرا. إذن هذه هي السلطة السياسية حسب ميشيل فوكو باختصار. فالسلطة السياسية إذن هي محايدة أو ملازمة للبناء الاجتماعي وملتصقة معه، ولا يمكننا بأي حال من الأحوال أن نفصلها عن أي مكان أو عن أي مؤسسة من مؤسسات المجتمع ككل. وفي نفس المنوال تصور ميشيل فوكو تقريبا، الذي يعتبر هنا أن السلطة سلطة متشظية. يمكن أن نستحضر تصورا آخر يعتبر بأن سلطة الدولة ليست سلطة استبدادية أو شمولية توليتارية مثلا، وإنما هي سلطة ديمقراطية تتأسس على مبادئ ديمقراطية، وهي مبادئ الحق والقانون والفصل بين السلطات. وهنا نستحضر تصور الفيلسوف مونتسكيو، فيلسوف فرنسي صاحب كتاب روح القوانين، إبان فلسفة عصر الأنوار، اعتبر بأن الدولة ينبغي أن تقوم على أسس الفصل بين السلطات الثلاث: السلطة التشريعية والتنفيذية والقضائية، ولا ينبغي أن تجتمع كل هذه السلطات في يد واحدة أو في يد حاكم واحد، وإلا فسوف يضيع كل شيء، وسوف نحل في ظل نظام استبدادي، أي نظام حكم فرد واحد. فعلى السلطة السياسية للدولة أن تتخذ شكلا ديمقراطيا إذن. وتؤيده في هذا التصور الفيلسوفة المعاصرة جاكلين روز، حيث تعتبر بأن على السلطة السياسية للدولة أن تتأسس أساسا على مبادئ الحق والقانون والفصل بين السلطات. ولإغناء النقاش أكثر يمكننا هنا استحضار تصور الإيطالي نيكولا ميكافيلي، رائد علم السياسة وصاحب كتاب الأمير، إذ يرى أن السلطة السياسية تقوم على القوة والصراع. فإن مجال السياسة حسب ميكافيلي هو مجال للصراع، مجال صراع المصالح المتعارضة بين الأفراد والجماعات. ولذلك يؤكد ميكافيلي أن رجل السياسة أو الأمير يلزمه أن يكون قويا
وذكيا بل وماكرا، يستخدم كافة الوسائل المشروعة منها وغير المشروعة للتغلب على كل خصومه ومكائدهم لبلوغ غاياته. إن عظمة الأمير حسب ميكافيلي لا تتمثل في وفائه بالعهود التي فيها ضياع لمصلحته، ذلك أن الأمراء العظماء لم يصبحوا كذلك إلا لأنهم لم يصونوا العهد إلا قليلا، وآثروا على عقولهم الناس بالمكر والخداع. ولذلك يدعو هذا المفكر الإيطالي نيكولا ميكافيلي الأمير إلى المزاوجة بين طريقين أو أسلوبين في الصراع، الأولى تتأسس على القوانين والثانية ترتكز على القوة، وعليه أن يكون في تصرفاته كالحيوان، أي أن يقلد الثعلب في مكره وخداعه والأسد في قوته، وأن يعرف كيف يبطش ويخادع، وفي نفس الوقت يعرف كيف يخفي هذه الصفات. والمستخلص من هذا التصور أن السلطة تقوم أساسا على القوة والصراع، وترتكز على القوانين من جهة وعلى القوة من جهة أخرى، ورجل السياسة أو الأمير يلزمه أن يكون ماكرا وقويا في الوقت نفسه، وأن يستخدم كل الوسائل المتاحة المشروعة منها وغير المشروعة لإدامة سلطته. وفي مقابل هذا التصور يمكن استحضار تصور العلامة العربي والمؤرخ عبد الرحمن بن خلدون صاحب كتاب المقدمة الشهير، وهو كتاب ديوان المبتدأ والخبر في أيام العرب والبربر ومن عاصرهم من ذوي السلطان الأكبر. فابن خلدون يرى أن مجال السلطة ليس مجالا للصراع والتناقض بين الحاكم والمحكوم، وإنما السلطة السياسية للدولة قائمة على مبدأ الوسطية والرفق والاعتدال. فبالإمكان أن يكون مجال السلطة مجالا للفضيلة والنبل والأخلاق والتوازن. لذلك يدعو ابن خلدون إلى أن علاقة السلطان برعيته يجب أن تقوم على الرفق والحكمة والاعتدال، ذلك أن العلاقة الصالحة والعادلة فيها مصلحة للطرفين معا. من أجل هذا يؤكد هذا المفكر أنه يجب على الحاكم أن تتوفر فيه، أو على السلطان أن تتوفر فيه باعتباره رجل سياسة، خصالا أخلاقية وإنسانية توصف بالاعتدال وتكون غير مذمومة. إن صلاح السلطان حسب ابن خلدون ومصلحة الرعية لا تكمن في البطش والقهر في الحكم، وإنما في الاعتدال سواء جسميا أو فكريا. لا ينبغي إذن أن يكون الحاكم قاهرا وباطشا، لأن ذلك يترتب عنه خوف الرعية وذلهم وفساد أخلاقهم، وربما خذلانهم له وقت الشدة ووقت الحرب. بل يجب أن يكون رفيقا بهم ليكسب محبتهم دون إفراط بطبيعة الحال. ولهذا فإن رجل السياسة أو الحاكم عليه أن يحرص على التوسط والاعتدال، فلا يكون ذكيا مفرطا في الفكر ولا بليدا مفرطا في الجمود والبلادة، ولا قاهرا ومفرطا في القهر والجبر والبطش. والمستخلص من هذا التصور أن السلطة السياسية ترتكز على مبدأ الوسط الذهبي الأرسطي القديم، وذلك في نهج الرجل السياسة أو الحاكم لمبدأ الوسطية والاعتدال، حيث لا إفراط ولا تفريط في ممارسته للسلطة السياسية. يتبين إذن مما سبق أن إشكالية طبيعة السلطة السياسية للدولة قد تضاربت حولها مجموعة من التصورات الفلسفية على مر التاريخ، بين من يعتبرها مؤسسة على القوة والاستغلال والصراع، وسواء كان ذلك بشكل مادي ملحوظ أو بشكل رمزي مخفي أو بالمزج بينهما معا، وبين من يجعلها ديمقراطية وقائمة على مبادئ القانون والفصل بين. يمكن القول أن الدولة تمزج في سلطتها بين مجموعة من المصادر والمرجعيات، تمزج بين ما هو متعالي وبين ما هو محايد وملازم للبناء الاجتماعي، وتمزج أيضا بين ما هو جماعي وما هو فردي، وتمزج بين ما هو مادي وبين ما هو رمزي. وتبريرها في ذلك هو عدم كفاية ونجاعة شكل واحد أو أسلوب أحادي الجانب، لأنه لا يتيح إمكانية تحقيق هيمنة وسيطرة دائمة وشاملة. وإذا كان الأمر كذلك، وباعتبار التفكير الفلسفي تساؤل دائم ومستمر يبتدئ بالسؤال وينتهي به على حد تعبير فيلسوف الألماني كارل ياسبرز، فهل يمكن أيضا للدولة أن تجمع بين سلطة القوانين وبين العنف بأشكاله المختلفة؟
لإدامة حكمها وتحقيق مكتسبات يعجز القانون لوحده عن تحقيقها.